يا خويا كل واحد يعيش قيسه، عيش قيسك، ازهى قيسك، استمتع قيسك، ها نفس على روحك قيسك، ما ديرش ضغوطات على عمرك. غدوه بعد تولي عندك ديون. كاين بزاف اللي داروا ديون قعدوا حاصلين فيها. كاين اللي لدوركا مازال ما خرجوش من الدين تاع العيد الكبير. العيد الكبير مازال ما خرجوش منه، راحوا ربي ما كلفهمش يشرو كبش، هما راحوا شرو كبش وكبير وعنده القرون ويضرب، ومن بعد مع الاخر دوكا مازالهم في الدين تاع العيد، وممكن انهم يتهربوا من الناس وما يتلاقاوش الناس ويفيتيو غير عجبش ما يرشدوش الدين. علاش هذا كامل يا جماعة؟ العدوى هذه انتبهوا ليها، ما تخلوش العدوى تنتقل عليكم ليكم تاع سلوكات ماشي هي في الاصل، ماشي منيحة، هي ماشي حرام، mais هي تضركم في حياتكم. لانه احنا دائما نمشوا على حساب les moyens تاعنا، على حساب ظروف واش اسمه المتاح ديالنا. نهار كل ما كلفنا في روحنا.